طبعا طلبت لعبات اكثرتهن جدد من يم store. تكلفة الالعاب كلهن، ثمان لعبات، 225. اول البارحة، اليوم يلا وصلتني، وعندي طلبية متلخ من عنده بس باكر توصلني. اي، فاول لعبة عندنا No More Heroes. طبعا هاي اللعبة نزلت، اتذكر جزء من عندها على ال Xbox 360، Play 3، لعبتها بوقتها، حلوة، بس هذا يمكن جزء جديد، اتوقع انا بالي remake او remaster. طبعا هاي اللعبة Gungrave Overdrive Core، الجزء الحديث مالتها، طبعا مال 5، البقية مال 4. Shadow of War، الارض الوسطى، لعبة Guilty Gear Strive، الجزء الاخ انا عندي هذا الجزء، اشتريته، ما عندي هذا. One Punch Man، لعبة انمي اسمها سايتاما. طبعا كانت مشتري النسخة، بس المشكلة كان اللعبة من محل من باب الشرجي، بس هم ما يرجعون باب الشرجي. ب10 اشتريتها بوقتها، هذا شوي اغلى، هذا ب25، مستعمل بوقتها، بس كان مشخط، ما كنت منتبه، فاصلا ما يشتغل كان. فهاي النسخة شغال، اكيد جديدة هاي. طبعا هاي اللعبة جد دورت عليها، مو لعبة واحدة، لعبتين شماله، اسمها بايونيتا. انا عم بايونيتا اشتريتها، هاي بانكوش، يعني مو كلش يعني، بس انا عم بايونيتا، لعبة بايونيتا من النادرة، بس غالية. طبعا هاي سعرها 45 الف جديدة. طبعا هاي اللعبة Fist of the North Star، ما يمكن حصلت له 25 او 30، المجموع كله ويا التوصيل 225، بعد نقص شوية. اي، كل جدد طبعا، ماكو لوحة المستعملة، شيء حلو بين كل. طبعا اقول لكم العاب جبتهن من محل هم يم الوجبة الثانية اللي قلت لكم عليها، وصلتني. ايه، علاء الدين، Lion King، هاي بيها ثلاث لعبات طبعا، علاء الدين، Lion King و Jungle Book مال سيجا، اتاري وسيجا يعني. هاي لعبة ياكوزا كامي 2، هاي لعبة J-Stars Visit، تشبه Jump Force، طبعا غالي بس 30 الف سعره. Sword Art Online Fatal بلط، اسمها EX Battle، ما Fatal بط، ما شو اسمها، Bolt، Tales of Zestiria، Sword Art Online Lost Song، Red Faction، Rage 2، Beelzebub، هذا غير الجزء extended، حصلته ب 30. Hellblade، هاي Forspoken، هاي جديدة حصلتها مال 5، وهاي Despots Final Fantasy، هاي كل اجزاء Final Fantasy بلعبة واحدة كنزالات. هاي ب20 حصلتها، وهاي لعبة شوية غالية ب40، بالقوة ب40، جديدة.